السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في مجموعة جديدة أو سلسلة جديدة إن شاء الله هنبدأها مع بعضنا في تعليم برنامج لوميون 10 برو. تعالى نبدأ البرنامج مع بعضنا إن شاء الله كده. في البداية احنا طبعا هنفتح برنامج لوميون. لو انت عندك فيرجن أقل فمش مشكلة، هتلاقي إن شاء الله نفس الحاجات تقريبا، بس بتبقى اللي اوت بس متغير حاجات بسيطة، فما تفرقش معاك لو انت شغال على 8 أو حتى 6 أو 9. ان شاء الله هتقدر تكمل معانا الكورس ده لغايه ما ربنا يكرم وتبدا بقى تنزل لوميون 10. حتى لو انت بعد كده نزل فيرجن يعني احدث، فبرضه هيبقى معاك التوتوريال ده يقدر ان شاء الله يعلمك الاساسيات. في البدايه كلنا طبعا بننزل البرنامج، بيبقى 7 ايام بس ترايلز يعني. طيب دي الويلكم سكرين بتاعتنا، اول شاشه ان شاء الله بتشوفها اول ما تفتح البرنامج. بيبقى فيها 7 حاجات، منهم اول جزء اللي تحت ده خاص بالانترنت، ولو انت شاري البرنامج اصلي يعني، فبما ان احنا جايبين النسخه اللي هي الترايل او يعني معمول لها كراك، فهيبقى معانا الستة بس دول اللي شغالين. البرنامج بيبقى ترايل 7 ايام بس، انت عندك الكراك بيخليه كل يوم يبدا يعد 7 ايام من اول جديد. اذا انت معاك البرنامج ده الى ما لا نهايه، خلاص معاك ان شاء الله. اول حاجه لازم تعرفها هو الكمبيوتر سبيد بتاعك. فهتخش هنا في البنش مارك دي، وهيبدا يعمل لك تحليل للجهاز بتاعك. طب هو مركز على ايه؟ بص، اول حاجتين هو مركز على كارت الشاشه. الجهاز او البرنامج لوميون بيعتمد اعتماد كلي على كارت الشاشه. فلو عندك كارت الشاشه اقل من 2 جيجا، واهم حاجه كام جيجا، يعني لازم يكون معدي 2 جيجا. فانا مثلا عندي كارت الشاشه بتاعي يعني لحد ما يعني كويس. الرامات بتاع كارت الشاشه كويسه، يمكن البروسيسور مش اقوى حاجه. الرامات برضو كنت محتاج اعليها، بس هي 32 بس. فهو مديني الحاجه دي بالنسبه لي، بيقول لي انت يعني يعتبر 100% بالنسبه لي، يعني انا كحد ادنى انت زي الفل كده، تمام. طيب دي كانت اهم حاجه، انك تعرف جهازك الاول البرنامج هيشتغل عليه بنسبه قد ايه. ان اقل يعني ان كان جهاز يعني اداك اقل من 100%، اعرف ان انت هتتعب شويه مع البرنامج، لان هو بيعتمد على كارت الشاشه جامد قوي، والجرافيك فيه تقيل شويه. طيب الحاجه المهمه عندنا هي ان احنا نبدا نتعرف عليهم. ادي اول حاجه، انك تبدا نيو بروجكت. فده نيو. البرنامج تحس ان هو انت داخل لعبه، يعني غير بقى البرامج المعقده. يعني انت شفت بنتعب ازاي في الماكس او في مثلا في المايا او في اي برنامج انت تتعلمه، هتلاقي الانترفيس شويه معقده وفيها تفاصيل كتير. انت تحس ان انت داخل تلعب شويه يعني جيم كده، وهتتسلى وتعمل بروجكت في الاخر. طب البرنامج ده هل هو زيه زي الماكس كده تقعد تعمل عليه موديلنج؟ لا، هو برنامج ريندر من الاخر. يعني انت تعمل الموديل اللي انت عاوز تعمله في الماكس، في الريفت، في اي برنامج انت بتشتغل عليه، اوتوكاد او اي حاجه، وفي النهايه تبدا تجيبه هنا، تديله الخامات بقى المظبوطه. مش معنى كده مش هتدي خامات في الماكس او في الاوتوكاد، لا، هتدي كل حاجتك هناك في الريفت مثلا، وتعيش حياتك سواء كان سكتش ابز، البرنامج اللي بتشتغل عليه عموما. وهتبدا هنا تديله الجو العام بقى بتاعك، تبدا ترسم الشجره اللي كان بيعذبنا على اي برنامج، اللاندسكيب، البحر، الميه، السحاب. الحاجات اللي كانت صعبه جدا على البرامج التانية هي هنا سهله جدا بالنسبه له. وكمان الريندر اللي كان بياخد معاك وقت يعني مميت، على سواء مثلا برنامج زي الماكس هتقعد تموت لغايه ما ترندر فيديو ولا بتاع، فهنا هيبقى الجوده احلى واسرع، وكمان هتبدا تاخد كمان سرعه اعلى بكتير. فهنبدا نتعرف عليه. احنا زي ما قلنا كده دي نيو، وهنا شويه امثله وهنعرف ايه. وهنا بتبدا تلود، يعني زي كانك تفتح بروجكت سواء قديم او تشتغل عليه. وهو مديك 2 اختيار سهل قوي. بص، يعني هو مديك سيف او سيف از، يعني سواء هتسيف اللي انت عملته او هتحفظ نسخه جديده. تعال ناخد اول حاجه نيو. نيو فيها حاجتين، اما انك تسلكت موديل معين، تمام، او انك تبدا تاخد جو من الحاجات اللي هو مجهزها لك. مديك ايه هو؟ مديك يا دوب ارض كده، نجيله وسما، دي بلين خالص عادي خالص. مديك مكان عامل زي الغابه، مديك مكان عامل زي مكان استوائي شويه. مديك برضو مكان تاني تحس ان فيه جبال، او بص ماونتن رينج وبتاع. مديك مكان تحس ان هو جاهز انك تحط فيه، يعني انت لو مهندس معماري وعندك فيلا او مبنى، فهو عمل لك شارع وعمل لك جيران وعمل لك كل حاجه، يا دوب تحط الفيلا بتاعتك او العماره اللي انت بنيها مثلا على البرنامج بتاعك، هتلاقيه خلاص هو جاهز لك كل الانفايرمنت اللي حواليك. او ان انت عاوز تشتغل على خلفيه ارض بيضه وانت اللي تنشئ كل حاجه، انت حر، هو الراجل مسهل عليك. فلو جينا دوسنا على البلين ديت العاديه، هيبدا يعمل لودنج للتمبلت ديت.
وهيبدا يديك المكان كله بص فاضي تماما، هي ارض كبيره وسما حواليك، ومديك الجزء ده هنشرحه بالتفصيل تاني. طيب برجع عن طريق الزرار. هو الزرار ده تحس انه اشتغاله شويه، هو تحس علامه السيف يعني. هو الايكون ده يعني اتعودنا عليه في كل البرامج، ما اعرفش ليه اوتو ديسك يعني مختار الزرار ده بالذات، ده طول عمره بتاع السيف يعني. حتى ما تدوس هنا كده علامه السيف مديك نفس الزرار. يعني كان ادانا مثلا حاجه زي نيو كده، ولا هنا او فولدر زي ده. هو الزرار ده اللي بيرجعك على الفايل نفسه، على الشاشه بتاعت الويلكم، اللي هي ممكن تعمل منها سواء نيو وترجع للشغل بتاعك. بس هي انت يعني لو انت مستخدم شغال في برامج تانية هتحس ان انت رايح تعمل سيف، بس هي معلش اشتغالها كده في الاول، بس هي تخص الفايل. سواء تعمل فايل جديد او تimporت فايل او تسيف ولا بتاع. يعني هو الراجل بيقول لك دي الحاجه اللي انت ترجعك للفايل، تعمل نيو، تلود، سيف، زي ما انت عايز. طيب لو انت عايز مكان فيه جبال، فهتدوس على الماونتن رينج ديت، فبص اداك مكان كله جبال. يعني لو احنا طلعنا فوق كده هتلاقي هو يا دوب مديك بص مكان كله جبال. طبعا عشان طلعت فوق قوي فانت حاسس ان المكان مش ضخم، لا هو المكان ضخم جدا، بس انت يعني عشان ايه، بص يعني لو نزلنا بص النجيله، المكان ضخم قوي حواليك، تقدر تبني اي بروجكت انت عايزه. ده اللي انا كنت عملت فيه بالمناسبه. الجزيره بتاعت اينو كنت حافر هنا البحر يعني حوالين في الجزء اللي في النص ده. طيب خلينا ناخد الجزء برضو المهم قوي، هو السيتنج نفسها. انت اول ما بتخش على الشاشه الرئيسيه ديت بيبقى عندك اهم حاجه اللغه. ومفيش حد فينا يعني اعتقد، يعني احنا بنتكلم التوتوريال بالعربي، فما اعتقدش ان حد فينا هيبقى عاوز حاجه باللغات العجيبه دي. بس هتلاقينا معظمنا بيتكلم بالانجليزي مثلا، او بيفهم لو بقى حد مثلا من المغرب او اماكن بتتكلم فرنساوي فممكن يغير ايطالي زي ما هو عاوز براحته. تمام. من الحاجات اللي برضو عشان نعرفها خلينا نروح السيتنج. السيتنج مديك كام فيتشر حلوين كده. اول حاجه enable high quality trees editor. هو الراجل بيقول لك اشتغل على ان كل حاجه تبقى كواليتي عالي، وطبعا انت لو شغلتها لازم يكون عندك كارت شاشه زي ما احنا قلنا، يعني عافيه حبتين. برضو هو البريفيو تبقى هاي كواليتي ولا لا. فلو انت من الناس اللي بتشتغل بالتابلت او الوكم، فاكيد ممكن تشغل ده عشان البرنامج يبدا يحس بيها. دي عشان تبدا تعكس الاتجاهات. تمام. بما ان البرنامج ده برنامج ريندر، فهو كمان ساعات بيضيف لك اصوات. يعني ممكن تحط مثلا وانت ماشي جنب شجر يديك صوت هواء وصوت ناس، صوت مش عارف بط، طيور، بتاع كلام من ده. حطيت نار فيديك صوت نار. طب الدوشه دي انت هتقعد بقى تسمعها طول ما انت شغال في البروجكت. فالراجل عمل لك زرار في السيتنج انك تلغي الصوت خالص، تكتمه لغايه ما تخلص تبدا تشوف الكلام ده. لو شاشتك بقى انت عاوز تخليها فول سكرين اهو قفل، يعني بص مبقاش في حاجه هنا، او ترجعها تاني للموضوع بتاعنا. الجزء ده خاص برضه بريزوليوشن بتاع الجرافيك نفسه. انت عاوز تبقى شايف جوه في الجهاز نفسه الكواليتي عامله ازاي، وبتغير ما بين F1 و 2 3 و 4 اهو. هتلاقي عندك F1 2 3 4 بيديك من اول لو كواليتي، ميديوم، هاي كواليتي، سوبر هاي كواليتي. وطبعا احنا قلنا ايه، افتكر كارت الشاشه عشان ما تخشش وتعيط جوه. الريزوليوشن برضو يعني انت تقريبا بتشتغل بريزوليوشن عامل ازاي. لو انت عندك جهاز كويس فاستمتع بالجوده اللي انت هتتفرج عليها. ولو انت بتعمل حاجه فيها يعني طبيعه، فانت هتلاقي يعني انا كنت بعمل الجزء بتاع اللي انتوا شايفينه بره ده. انا طول ما انا كنت شغال كنت مستمتع جدا وانا شغال في الارض والجو بتاع الفجر ده. فلو انت كارت الشاشه عندك كويس استمتع بالكواليتي انت هتشوفها وزي الفل. الحاجات دي بقى لو انت عاوز تعمل ريكفر، لو انت عاوز تخلي الايكون كبيره ولا صغيره ولا بتاع. يعني لو انت عملتها اون هنا فهتبدا لو دخلت هتلاقي الايكون بص مثلا جبت مثلا 3 ولا حاجه، فهتبص تلاقي بص عندك بقى 3 في 4. لو انت رجعت تاني للسيتنج وخليتها اوف، فبص تلاقي بقى بدل ما كان 3 في 4 ب 12 بقى عندك 5 في كام، 3 4 5 6 7 5 في 7. اعتقد كده بقى رقم كبير قوي تقدر تشوف الدنيا. طب وظيفتها ايه؟ والله انت لسه راجل متعلم برنامج جديد واول مره تخش ومش حافظ الحاجات اللي عندك على الجهاز، بدل ما تبقى شايف ايكون صغير وتضطر ان انت تطلعه كده عشان تتفرج عليه،
وتقعد بقى تبعد والكلام ده كله. لا، انت ممكن في البدايه تروح تخلي الايكون تبقى من البدايه ايكون كبيره شويه عشان تتعرف على البرنامج بتاعك، وتشوف الايكون تبقى يعني الى حد ما الصوره واضحه بالنسبه لك. عموما برضو دي حاجات بتبقى حسب مزاجك انت او انت بتستريح ليه. اول ما بنخش البرنامج تمام بيبقى عندك الاثنين منيو الصغيرين دول، عندك الاجزاء اللي هي التايتل، الزراير اللي على اليمين دي والزراير اللي على الشمال. تعالى بسرعه نقول هم دول ايه وبعد كده نبدا نشرحهم بالتفصيل. الجزء ده سهل هنشرحه لان احنا خدنا منه البيلد ده. يعني انت لما تكون موجود في اي مكان سواء في فيديو او ده بيرجعك للصفحه اللي انت كنت شغال بتبني فيها. احنا قلنا الفايل اللي احنا يعني عرفنا كل حاجه عنه. يمكن هفتح لكم بس اي اكزامبل من دول عشان نبقى شايفينهم برضو. بالمناسبه الاكزامبلز دول ايه؟ دول امثله هو الراجل مديهم لك جاهزين بحيث انت تتمشى فيهم، تخش تشوف الناس دي عامله الكلام ده ازاي. يعني حاجه زي كده لو فتحناها فهيبدا يوريك بروجكت كامل هو موجود معمول مثلا فيلا، فيبدا اتفرج عليه وشوف حتى تظبيطات الاضاءه، تظبيطات الريندر، هو راصص الناس ازاي، عامل الانيميشن ازاي. تتفرج وتشوف اسرار البرنامج من بروجكت جاهز. يعني دي ميزه حلوه. حتى ان انت ممكن تاخد البروجكت الجاهز ده تبدا تعدل عليه وتعمل منه شغل كويس. هو الجهاز هيبدا يلود الاكزامبل بتاعك، وزي ما قلنا سرعه جهازك اللي هتبدا تكون يا اما مريحاك على البرنامج ده يا اما تحس ان هو حاجه تقيله قوي عليك. طيب انت نزلت نسخه رقم 10 وحسيت انها تقيله جدا وجهازك مش قادر عليها، نزل نسخه اقل شويه هتلاقي الدنيا اخف بكتير. يعني نزل 8، نزل 9، نزل 6 حتى، لغايه ما تبدا تتعلم البرنامج وتبدا الدنيا تمام وتغير الجهاز بتاعك، هتلاقي الدنيا بقت احسن لك بكتير. فده بص، ده بروجكت كامل اهوت الراجل عامل لك. هو ده احد الامثله اللي احنا كنا قلنا عليها، الشارع اللي ما كانش فيه الفيلا دي تمام. هو حاطط لك اهوت مبنى بيوريك مثال، انا راجل حطيت مبنى وحاطط ناس وعربيات وي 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 وبدات ان انا اعمل. يعني حتى تخش في الريندر هتلاقيه الراجل مظبط لك كمان كام كادر تتفرج عليهم وتشوف الراجل ده عامل ايه. تمام. فخلينا نرجع للفايل بتاعنا ونبدا نروح للفايل النيو العادي خالص. طيب ايه الجزء اللي هنا ده فيه ناقص؟ احنا عندنا الريندر، هو الراجل مديك 3 اوبشنز من الريندر، 3 اشكال من الريندر. انك ترندر صوره لمجرد ان انا هحط مثلا اي ايتم من دول، احط مثلا ولو فرضنا الشجره دي كده تمام. اللقطه اللي انا عاملها دي ولو بسيطه كده انا عاوز ارندرها، فهبدا ان انا اروح ارندر صور او ارندرها فيديو او ارندرها بانوراما 360 اللي انت ممكن تستخدمها لو لبست النضاره بتاعت النضاره الفي ار. والجزء بتاع الهلب ده كل ما انت هتبقى في مكان فهو انت بتدوس بتلاقيه بيبدا يفهمك هتمشي ازاي، تعمل ايه المكان ده. بص يعني هو راجل مديك هلب كده بسيط، طول ما انت واقف في اي مكان دوست على الهلب اهوت هيبدا يعلمك انت واقف فين وممكن تعمل ايه. فدي الشاشه اللي على اليمين بتاعتنا. الشاشه اللي على الشمال دي فيها 4 حاجات مهمين جدا: الاوبجكتس، الماتيريال بتاعتك، اللاندسكيب، الطقس الويزر بتاعك. فدول ان شاء الله كل واحد منهم هنعمل لهم درس كامل نتكلم عليه ببساطه. وخلينا نقول البرنامج ده اعتبره كانك داخل تتعلم جيم، انت كاني بشرح لك لعبه. البرنامج مش صعب، 90% من البرنامج هيبقى في حاجه اسمها ريندر لان ده برنامج ريندر. فشويه الحاجات اللي احنا هنشوفهم دول وتبني بروجكت ده كلام سهل جدا. الصياعه بقى والشغل التقيل هيبدا يبان فين؟ في الريندر. انك ترندر حلو لان هو اصلا برنامج معمول لايه؟ للريندر. انت راجل باني فيلا، باني حاجه او مثلا عامل مكان ارض، مكان مثلا كومباوند ولا بتاع وعاوز تبدا ترندر، فالنظافه بقى والشغل بتاعك هيبان فين؟ في الريندر. افكتاتك وكاميراتك وحركات اللي انت هتبدا تعملها، رصك للشغل ونظافه الشغل هيبان في الحته الاخيره اللي هي انت بقى بتعرف تشتغل بالبرنامج ده او ذوقك عامل ازاي مع برنامج زي ده. طيب تعال نشرح نقطه بس سريعه كده بالنسبه لسيف وسيف از.
المتعارف عليه في اي برنامج في الدنيا هو شويه برنامج مش عارف ليه متخلف شويه والله العظيم. يعني انا يعني بشتغل عليه بس حاسس ان هو غلبان يعني، او يمكن مع ان اوتو ديسك اللي عاملاه، يعني اوتو ديسك اللي عامله حاجه زي كده، اوتو ديسك اللي معاها 3 ستوديو ماكس، معاها مايا، معاها بلاوي كبيره جدا، هي اللي عامله برنامج زي ده، يعني المفروض كانت تتقله شويه عن كده. معرفش ليه عامل كده، يمكن كمان كان ناقصه حتتين وكان يغلب تون موشن ولا يغلب انريل والحاجات ديت، وكان يبقى عامل شغل تقيل. فاعتقد ان شاء الله قريب يبدا ينزلوا له حاجه ان شاء الله تكون، يعني نتمنى، يعني انا مش عارف يعني، لكن بتمنى ان البرنامج ياخد تقل شويه عن كده. يعني حتى في حاجات منطقيه خالص هو راجل بيتعامل معاها بشكل غريب. يعني انت في اي برنامج لو دوست سيف يعمل ايه؟ يروح يسيف. هو هنا هيقول لك لا اعمله سيف از الاول، فانت تروح تسميه باسم، وبعد ما تسميه باسم تبدا بعد كده تحفظ التغييرات عن طريق هنا. يعني اي برنامج بتدوس من سيف بتبدا تسيف. يعني خلينا بس نقول التريكات دي انا بقولها ليه، مش عشان اقول لك ان البرنامج متخلف، عشان ما تجيش انت تبدا تعمل بروجكت وتقعد تعمل سيف فتقعد تعيط يا نهار اسود النسخه اللي معايا ما بتسيفش وبتاع وتقفل وتعيط. لا، جرب اللي جنبها هتلاقي هي دي اللي بتسيف، فتبدا سيف البروجكت ده ولو سميناه هاني 1 مثلا على الديسكتوب. بعد كده لو انت عملت اي تغيير، ضفت اي نوع شجرة تاني، عملت اي حاجة، تمام، وجيت تروح للفايل وقلت سيف، الراجل هيعمل سيف باحترام جدا عادي خالص، وهو عارف بقى المكان وعارف كل حاجة. الراجل بقى يعني ان شاء الله محترف يعني. فده كانت نهاية الدرس بتاعنا بتاع النهاردة ان شاء الله. استنونا الحلقة الجاية مع برنامج لوميون، برنامج حلو جدا جدا جدا، هتاخد منه شغل وسهل قوي. يعني احنا من كتر ما هو سهل حاسين نتمنى انه يصعب شوية، عشان احنا محتاجين حاجات اضافية مش لاقيينها فيه. فاشوفكم ان شاء الله مع الحلقة الجاية، واستنونا مع لوميون 10 برو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.